غزل احسن مو؟ اي غزل غزل. وحق رصعة خدودك بلوى شفتك. الله اكبر. بجمالك ما انت رحمة. بلوى شفتك. بلوى شفتك ولك طرقاعة خدك. بلوى شفتك ومصيبة بضحكتك طاحت علي. منه النكر عهده من عهد من انهدم قلبك وقلبي. إيه. منع هدمه. من؟ عشقنا تعرف عهده. من عهد من؟ من عهد من قبل الاسلام هسه تخون بيه. الله يسلمك. لا على والدي الخمج هذا. امين. يلا نسمع منك ابو احمد. والله انا يعني شقرة مثلا يعني مثلا. كيفك؟ والله انت ايش تقرا حلو. ولك حق عينك ورمشات. الله تظل طول العمر امشي. ورمشات. ورم شام. عندي بالقلب منك. ورم. شاكي هيدي الورم لو مريت فيه. الله الله. وبذي احبك احبك ما احب على الارض سواك سبحان الذي من طين. سواك. سواك بشر لكنه ويا القمر. سواك. ساواك واحد فوق واحد بين يديه. الله الله. احمد. قالوا رحله قلت لهم شرح له. قالوا باع قلت لهم شرح له. مو ذنبه اجا فاهم شرح له افهم مني يعني الخلل بي. الله. استاذنا الكبير ابو صمت. اقول تعالوا وشوف الدلال شيبات. كبرنا وصار اسمنا اليوم شيبات. عاين من براي وشفت شيبات. شيبات قلت يا روح هذا ندار دي. الله الله. يلا شاهد. يلا ابو الشاعر ليل العيب جاي يشوفك لو لا؟ اي اكيد. نعم. اي خاف. يلا نسي بالسرة هي بالسرة. شو اليوم بس وياي؟ شنو غزل هذا اعتبره لو شنو؟ يا معود لا تسوي لنا مصيبة يا غزلتي. احرز الغزل حمزة والالفاظ. الله اكبر ما عليك كاتبه طبعا. اليوم يبغى يمي حمزة. احرز الغزل حمزة والالفاظ. الذهب للمجتمع كله والالفاظ اسم الروح اهولي. ولا الفظ. ولا الفظ كلامي يزعل الشاشة علي. اغلط ولك مرة. ولك اغلط ولك مرة علي فوت. وهم قلبك تلوح هم علي. فتس. فت صدق مرسوم ومفصل علي. فيت. ايش كثر قاسوك بس ترهم علي. الله اكبر. الله. ابو شماس. نفس واحتاج شمك يا هوانه. العمر ذل بغيابك. يا هوانه. يا هوانه اتيه روحي يمك. يا هوانه. يا هوانه خيالك مرة دلاني علي. الله اكبر. ابو شهاب. لك من بدليل شوق ودمن وغيرك يا حبيب القلب. ودمن. ودمن عليك انا صرت مجنون ودمن مخبل ودمن شي يصير بي. الله الله. ابو سام نريد من عنده اذا تأيدوني قصيدة. قصيدة لازم.